بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد، تفردت بالبقاء، لك العزة والكبرياء، لك أجل الصفات وأحسن الأسماء. أنت عالم الغيب البريء من كل عيب، ملكك عظيم وجنابك كريم ونهجك قويم، وأنت الرحيم الكريم. لا عيب في أسمائك لأنها الحسنى، ولا نقص في صفاتك لأنها العلى. وصلى الله على محمد حين اصطفاه، وسلم على ذاك الوجه ما أبهاه. معالي الشيخ مستهيل بن أحمد المعشني، مستشار الدولة، رئيس مجلس أمناء جامعة ظفار، راعي هذا الحفل. معالي الشيخ سالم بن مستهيل المعشني، الموقر المستشار بديوان البلاط السلطاني، عضو مجلس الأمناء، أصحاب السعادة المكرمون، الدكتور حسن بن سعيد كشوب، رئيس جامعة ظفار، الشيوخ والأعيان، أبناء عمان الأوفياء، أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يملأني فخراً أن أكون مخاطباً لهذا العرس، احتفاءً وتشريفاً بمقدم حضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم حفظه الله ورعاه، والذي بعودته عادت العافية إلى الأبدان. خلقت وحيداً فريداً، وأنتم وحيد الزمان وحيد الفداء، وما أنت إلا من هبات السماء وسادس أمراء الهدى، وأنت الصحيح بطول الزمان وسقمك حي بجسم العدا، وأنت الطلاقة أنت الفصاحة، ومن ذا سواك المعاني حدا، مليك السلام ومن للسلام إذا راح هم وخطب غدا. أيها الحضور الكريم، سعيدة هي المساءات بكم، متزاحمة المشاعر بين فرحة وطن وشكر لله عز وجل بهذه المناسبة الخالدة التي تعي فيها الأجيال قصة قائد ووفاء شعب، نستلهم منها القصص البطولية التي سطرها باني النهضة المباركة ومستنهض الهمم الواعدة حضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم حفظه الله ورعاه، والذي استطاع بفضل الله وبما يتمتع به من حكمة وحنكة أن يغير مجرى التاريخ، وقاد بلاده وشعبه إلى الوحدة والتطور والازدهار متمسكاً بعقيدته مؤمناً بشعبه. أيها الجمع الكريم، اليوم عرس لكل عمان، حري بنا أن نمنحك كل هذا الحب، دلالة رمزية لعشق سرمدي تواصل عبر السنين، لمن منح وأعطى وما أبقى، لمن شاد فينا نهضة وشأنا، لمن في عهده صارت عمان بنيان يشار إليه بين الأمم. معالي الشيخ مستهيل بن أحمد المعشني، الموقر مستشار الدولة، رئيس مجلس أمناء جامعة ظفار، راعي هذا الحفل، أصحاب المعالي والسعادة. أيها الجمع الكريم، ما أعذبها نسمات هذا المساء ممزوجة بعذب مشاعركم، ما أجمل الكلمات حينما تحمل الصدق والإخلاص وأسمى معاني الصفاء. ها هم أبناء جامعة ظفار يتوقون دوما إلى التعبير عن مكنون حبهم واعتزازهم بقائدهم المفدى حفظه الله ورعاه. نترككم الآن مع فيلم إهداء للمقام السامي حضرة صاحب الجلالة، ومن ثم أوبريت عرس عمان، سيناريو وإخراج الأستاذ أحمد بن معروف اليافعي، والإشراف العام الدكتور حسن بن سعيد كشوب. نحمد الله على سلامتكم مولاي. Welcome back, Your Majesty.
ваше высочество, добро пожаловать домой. الحمد لله على سلامة جلالتكم. خوش آمدید هذا سلطان قابوس. ملیگایم پگبلیک پو یو ماجستی. الحمد لله على سلامة جلالتكم. ingin mengucapkan selamat kembali Sultan Qaboos. Alhamdulillah, al salam jalalatkum. Con mucho júbilo celebramos su retorno en salud. Bienvenido su majestad. Sultan Qaboos avargal naattukku vandhadhai naangal pooranamaga varavettu vaazhthu therivikkirom. Alhamdulillah, salam jalalatkum. Ihre Majestät Sultan Qaboos, wir begrüßen Sie und willkommen zu Hause. Alles Gute. Alhamdulillah, al salam jalalatkum. Come visit Mr. Sultan Qaboos opposite Hamid Qatahe. Welcome back, Your Majesty. نحمد الله كثيراً على سلامة جلالتكم. Bienvenue, Votre Majesté. Welcome back, Your Majesty. محفوفا برعاية الله سبحانه وتعالى وتوفيقه عاد حضرة صاحب الجلالة مولانا السلطان قابوس بن سعيد المعظم حفظه الله ورعاه إلى أرض الوطن العزيز مساء هذا اليوم مكللا بفضل الله ومشيئته بتمام الصحة والعافية بعد استكمال جلالته البرنامج الطبي بجمهورية ألمانيا الاتحادية والذي كتب لنتائجه النجاح التام ولله المنة والحمد. قابوس يا رمز الوفا موطنك قال يا سيدي ما يوم خيبت ظنه أعطيت لك لعمان جهدك ولا زال حتى غدت في الكون روضة وجنة أنت الذي يصنع لنا أحلام ومال وروح التكاتف كل ما جات محنة وحد وطن حتى غدا خير من زال شعب وفي ويذود بالروح ويذود بالروح عنا يا دانا يا دان يا داني يا داني دين يا داني يا داني دين يا داني يا داني دانا وصل غايدنا واليوم فرحة واعد لبست عمان الفرح واليوم أمست عروس يا دانا يا دان يا داني يا داني اشرق علينا نور ساطع فيك مهلة وبعودة السلطان بات الشعب سالي القايد المقوار في ركب السهالة للناس والأوطان يكرم ما يبالي فرحة وهذا الغول في لحظة وصالة قد غالها شيخ الكرم راس المعالي صوت الفرح يا سيدي عانق جباله والشعب ردد مرحبا يا خير غالي سلطاننا يضفي على الديرة ظلاله شمس المكارم سيدي قايد مثالي يا مرحبا سلطاننا رمز العدالة يلي بكفه نرتوي عذب الزلالي أشرق علينا نور سطع في كماله وبعودة السلطان بات الشعب سالي وبعودة السلطان بات الشعب سالي القايد المغوار في ركب السهالة القايد المغوار في ركب السهالة للناس والأوطان يكرم ما يبالي للناس والأوطان يكرم ما يبالي أشرق علينا نور سطع في كماله أشرق علينا نور سطع في كماله وبعودة السلطان بات الشعب سالي وبعودة
يكرم ما يبالي الناس والأوطان يكرم ما يبالي أشرق علينا نور سطع في كماله أشرق علينا نور سطع في كماله وبعودة السلطان بعد الشعب سالي وبعودة السلطان بعد الشعب سالي القائد المغوار في ركب السهالة القائد المغوار في ركب السهالة للناس والأوطان يكرم ما يبالي الناس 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 والأوطان يكرم ما عودة القابوس نادتنا بخير أشرقت شمس الفرح بعد العناء سيدي السلطان معدوم النظير بان ردد فلتباركه السماء كاد هذا الشعب من فرحة يطير لا تلومونا ترى قابوس جاء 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 ترز من مشاعرها سعادة وكل قام بالفرحة وبادر وعبر بالذي داخل فواده دموع السعد تحضنها المحاجب ولكن خلفها تكمن إرادة كأن الجسم قلبه حين غادر وهذا اليوم رده واستعاده ومشهد جيته لا زال حاضر وكل لحظة أجدد له إعادة وهذا الشعب تحويه المشاعر لحافه سعد والفرحة وسادة عروسه سيدي تزهو تفاخر وهذا الليل لبسها قلادة وكل ردد الفرحة وجاهر هل السلطان قد نور بلاده هل السلطان قد نور بلاده هو يا زينة شفت السما غيوم ومزوني وشعارها عمان في الجو كأنها طيارة السلطان نعمه طيارة السلطان تغني عمان غيوم ومزوني وشعارها عمان في الجو بمقدم جلالة السلطان وعمان بعرس غير فرحتها نطلب من الله طول العمر القابوسنا الخير طول العمر حيي وسهلي جلالة السلطان وعمان بعرس غير فرحتها ناقة وصلت ياتكم لا تصف ولقص القصص ما تعبرونه خذ من الحكم عاد كم لا تصف شرات البحر ما تعبرونه يقول الريل ذاك ابن سعيد وبحني في الريول عن عيدين بوجود قابوس ابن سعيد حن نفرح بعيد عن عيدين ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد ألف الصلاة
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. الكل غنى بتعبير فرحه قد عمت الديرة بقدوم قابوس الأخيرة وعمان في عرسها بانت يدان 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 يدان. فرحتي فرحتي عدت مقاييس وحدود في قدومك فاحت اطياب ورود وانتظرنا كلنا حتى تعود هكذا انسيت في حلة عروس هكذا انسيت في حلة عروس. يا عروس يا عروس الخير قد عمت الديار ذهب بالباص والخنجر شعار من مسندم تبتدي من مسندم تبتدي حتى ظفار سيد السلطان عود يا عروس سيد السلطان عود يا عروس. شوفتها حلت مكان الانتظار والفرح والفرح قد عم بصغار وكبار مرحبا قابوس رمز الافتخار هكذا ومسيت في حلة عروس هكذا ومسيت في حلة عروس. يا عروس يا عروس اليوم لك أمن وأمان ولك حضارة خالدة عبر الزمان افرحي افرحي يا الزاهبة نبع الحنان سيد السلطان عود يا عروس سيد السلطان عود يا عروس. قد عطاني من بحر جودح كثير ما بخل من فيضه الوافي الوفير وللسلام العالمي فكره منير هكذا ومسيت في حلة عروس هكذا ومسيت في حلة عروس. يا عروس يا عروس اسمك لفوق النجم طار حيثما التعليم في الظلمة أنار وارتقيتي وارتقيتي فوق رفعة واقتدار سيد السلطان سيد السلطان عود يا عروس. قد كساني منصفة فكرة حرير واختصر طول المسافة في المسير ما تعثر من شجا برد وهجير هكذا ومسيت في حلة عروس هكذا ومسيت في حلة عروس. يا عروسة ارتقيتي للنجوم وابتعدتي عن مفاهيم الهموم والفرح يزداني لك في كل يوم سيدي السلطان عود يا عروس سيدي السلطان عود يا عروس سيدي السلطان عود يا عروس سيدي السلطان عود يا عروس. والمسلمين تكبر الله ياه يواب يا الله يواب أبدي باسمك يا كريم ربي إلهي يا عليم واسلم يا رافع العرش العظيم سبحانه عز وجل صبيان يكبار الشيم يواب يا الله يواب صلوا على سيد الأنام تعداد من صلى وصام واسلم
يشفع لنا يوم الزحام يا خاتما كل الرسل صبيان يا كبار الشيم. الشعب في دار الوفا لله ربي قد دعا واسلم واستبشروا قابوس جا والسعد بقدوما وصل صبيان يا كبار الشام. أسعدي ثوب السعادة ارتدي واسلم لحظة قدومه سيدي والطائر الميمون طل صبيان يا كبار الشيم. فرحتها تدوم قد عانقت كل النجوم واسلم في عرسها غطت غيوم والأنس بمزوناها طل صبيان يا كبار الشيم. الشعب في فرحة وعيد بقدومكم يا بن سعيد واسلم قد التحم ايدا بايد متميز بين الدول صبيان يا كبار الشيم. يا سيدي قايد عمان يا نبض يا روح المكان واسلم قابوس قابوس يا أمن وأمان فوق العلا شعب حمل صبيان يا كبار الشيم. والمسلمين تكبر يا رب الفلاح واليوم عرسك عمان.
واصبح لها موقع فني الله الكل لها شرب البنان يا راعي الفكر السدي الله بحكمتك زادت عمان واصبح لها موقع فني الله يا دنيا دانا لدين يا دنيا دانا لدين الله يا مرحبا تاج البلاد والدار في عرس عصري الله يا مرحبا تاج البلاد والدار في عرس عصري الله يا مرحبا تاج البلاد والدار في عرس عصري الشعر هلت حروفه بابيات زانت وصوفه والسعد كنك تشوفه رايح معاها وغادي الشكر لله وحده نرفع إليه الأيادي الشكر لله وحده نرفع إليه الأيادي الشكر لله وحده نرفع إليه الأيادي يا كوس دعذع نسيمه داعبت روح السقيمة واليوم فرحة عظيمة بقدوم سيد بلادي الشكر لله وحده نرفع إليه الأيادي الشكر لله وحده نرفع إليه الأيادي الشكر لله وحده نرفع إليه الأيادي أبهج السلطان شعبه حينما أكد حضوره وعمت الأفراح فينا يا عساها في دوام من ظفار المجد من ظفار المجد كانت للترابط ألف صورة عانقت طاقة صلالة في تلاحم وانسجام وانشرت مرباط غنوة جسدت للمجد دورة وارسلت رخيوت لجل البادية أجمل سلام من سأل عن مجد غابر عن شواهد أو قلاع أو سأل عن أرض كانت لاتحاد الكل مربط عاصمتنا عاصمتنا بايجدها عاصمة خير الطباع عامرة بالعز تبقى وحاضنة وحاضنة للكل مسقط من وصول الطائر الميمون صوت الخير ذاع واشتعل واشتعل نبض المشاعر حينما شفناه يهبط هلابه هلابه سيدي قائد وباني حضوره فز كالشمس الشريقة مسندم مسندم تاج للبيت العماني وهرمز معبر الرؤية العريقة مع السلطان تحقيق الأماني خيال الأمس في الحاضر حقيقة زفت الكبي زفت الكبي مشاعر والخبر قابوس جاء والدقم هبت لهيمة تنقل الخبر السعيد واجمعت ترسل لسلطان الوطن أصدق ولاء وحرف الترحيب وحرف الترحيب تتزاحم لوصفك بن سعيد هكذا الوسطى هكذا الوسطى منارة اعتلت حيد الوفاء وفي مجال التنمية وفي مجال التنمية أصبح لها موقع فريد الخواطر الخواطر في وصولك سيدي طارت وحامت حلقت في الأفق تروي عن مشاعرها حكاية يا عرب يا عرب نزوة العريقة بيضة الإسلام قامت والجبل الأخضر شموخة قد حكى أعظم رواية من أدم حتى سمايل الحضارة قد تسامت لجل قابوس المبجل ما حسبنا للنهاية يا عمان العز قومي ساعة
ساعات الأفراح حانت. ارفعي ارفعي بقدوم سيدنا الوفي مليون راية. هكذا هكذا صور العفية في شروق الشمس هامت، نورها يضوي علينا وفي نسايمها حكاية. في بدية دوم تعلو راية المجد استدامت، ودوم يا جعلان انتي للكرم منبع وآية. يا دفين الشوق هيا انفض المحنة تكلم، واجمل الأفراح انثرها على هذه الطبيعة. هكذا عبر المهابة لوحة التاريخ ترسم، وترجمت ضنك الحكاوي عن مظاهرها البديعة، حيث ينقل بالترابط تعتبر مرجع ومعلم. دام عزك يا عماني دام لك راية رفيعة. سيدي سيدي ساعد قدومك، استعد شعبك وردد، وعمت الفرحة ربوع الباطنة سهل وجبال. وكانت اللحظة تجسد في صحار العز مشهد، يعكس الحب الذي بقلوب شعبه لا يزال. والسواق اليوم فيها طائر الأفراح غرد، واتجه لشناص يدعوها لفرحة واحتفال. البريمي في قدومك ارتدت حلة جديدة، عبرت فيها عن الفرحة ومكنون الشعور. وافية وجوه شعبك من مسرتها سعيدة، كيف لا وانت الذي شرفتها بجمل حضور. ومحضة قامت وخطت عن مشاعرها قصيدة، والسنين لحنتها بالفرح لحن السرور. الوطن والفرحة في كمعات الليلة، لحن الغنى.
تشرق على الصرح الريادي، في جامعتنا نشوف ونمد الأيادي، والكل غرد مرحبا قايد بلادي، للقايد السلطان قابوس الهمام. ضرب الجرس دق الجرس اليوم ونبدي درس غير، في عودة الغالي لنا رجل السلام، جامعتنا ظفار يا الصرح المنير، تحكي عن السلطان قابوس الهمام. اليوم عندي درس عن شخص عظيم، واحد ولكن وحد الأمة بفكرة. تدرون من هو صاحب الحكمة الكريم؟ تدرون من هو أفتخر إنذاع ذكره؟ قابوس وحد شعبنا والدولة، رجل السلام العالمي بحلوله، ساير وشعبه يتبعه من حوله، والقلب ينبض حب لجل القائد. الشعب ما يعرف دروب الفتنة، ويسل سيفه للعدا ويسنه، فيه التكاتف لو تقيله مهنة، والقلب ينبض حب لجل القائد. من حقنا نفخر ونزهو باسمه، لأنها رفعنا فوق عالي القمة. واليوم نحمد ربنا عن نعمة، والقلب ينبض حب لجل القائد. أحوى أتابع طلته وظهوره، وتكون نفسي بالسعد مغمورة. وارجع أكرر في خيالي الصورة، والقلب ينبض حب لجل القائد. يا شعب تجري وحدته في دمه، فيه المشاعر بالوفا ملتمة. الرقم واحد ما تجيد القسمة، والقلب ينبض حب لجل القائد. قابوس يا من في حضورك هيبة، قابوس يا رمز الوفاء والطيبة. الشعب عنده شطر بايح كيبة، القلب ينبض حب لجل القائد. دام عزك يا وطن في ظل سلطان الأصول، دمت قبله للوساطة، دمت مفتاح الحلول. دام عزك يا عماني تفتخر وانت تقول، عاش قابوس المعظم، عاش قابوس العظيم، عاش قابوس المعظم، عاش قابوس العظيم، عاش قابوس المعظم، عاش قابوس العظيم. يا دانيا يا دانيا
تفرق تحت راية بن سعيد، حبه السامي توثق وسط أعماق الوريد، حبه السامي توثق وسط أعماق الوريد.